بونجور تو الموند. اليوم حنديرو لي كاب كيك سالافاني. الوغ هنا شوفوا واش عندنا. هنا عندي 3 حبات بيض، هنا عندي 100 غرام تاع السكر، هنا عندي 50 غرام زيت، هنا عندي ان بو دياورت ناتور استعملت هذا، وهنا عندي ليكستري دو فاني، وهنا عندي لا فاني بودره. ندير ليكستري و لا فانيا. عندي ان كويار ا ديسير، وهنا عندي 200 غرام فرينه و ان باكي لوفور شيميك. الوغ نبداو في لا روسيت. الوغ هنا 3 حبات بيض ديالي نحط لهم 100 غرام دو سكر، نخلط باش ما يطرش عليا. فوالا هنا دوك نضربوهم بالباتور البيض تاعي والسكر. هنا لازم دوبلي فوليوم. فوالا شوفوا كيفاش تكون لا تيكستور. لازم لو ميلونج تاعكم يولي ثقيل. هذه هي لا تيكستور اللي لازم تتحصلوا عليها. دوك هنا ما نستعملش لو باتور، نحط الزيت اونفيليه، ما نحطوش على خطا، نحطو بالعقل باش لو ميلونج تاعي ما يحبطش. فوالا ونزيد نحط ياغورت ناتور، ونخلط بالعقل من تحت للفوق. هنا ندير ليكستري دو فاني، فوالا. دوك هنا نحط لا فاني اللي قلنا ان كويار ديسير و باكي لوفور شيميك. نخلطهم مع الفرينه، نصيرو ونحطو اون دو فوا. وكي نخلط من تحت للفوق. لازم الفرينه تدخل بيا مع لي زانغريديون. فوالا هنا نزيد نكمل الفرينه تاعي. فوالا ونخلط من تحت للفوق. نحكم لا ماريز ونخلط بها باش نجبد بيان لي زانغريديون من تحتها. فوالا كي نشوف لي زانغريديون تخلطوا بيان في بعضهم، هنا نحكم لو بلاطو تاعي، ندير فيه لي مول تاع مادلين ونحط فيهم لي كيسات. نعمر 3 كارا. بسم الله. غادي نزيد لها شويه.
انا الفوغ راني شعلته على 160 درجه مئويه، طون دو كويسون ماكسيموم من 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. توجور نقول لكم كل وحده والفوغ تاعها. الوغ دوكا نديرهم في الفوغ او ميم طون نوجد لا غاناش او شوكولا بلون. لا غاناش او شوكولا بلون حاجه سهله. نحكم 100 غرام دو شوكولا بلون ندوبها او باماري، ما ندير لها والو. نزيد لها 50 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد. انا توجور تعرفوني نستعمل هذيك تاع القرعه، لا بوتاي تاع الظاهر، لا كريم فريش ليكيد 50 غرام. نسخنها شويه، نحطها على لو شوكولا بلون تكون دايبه، نحطها اون دو فوا ونخلطها بيان حتى تولي عندي اون غاناش وشوكولا بلون. ونديرها في لابوشادوي. هذه لا كريم اللي نفوغيو بها، ولا كريم اللي نديروها بور ديكوراسيون تشوفوها معايا ان شاء الله. الوغ دوكا نديرهم في الفور كي يوجدوا نقولوا لكم ان شاء الله. هنا عندي لا بودر دو شانتيي، عندي 100 غرام دو بودر دو شانتيي، وعندي 100 مليلتر تاع الماء. نخلط الماء دو بريفيرونس يكون بارد. الوغ هنا نخلط. دوك هنا نضربها بالباتور تولي عندي ان كريم شانتيي. فوالا شوفوا لا كريم شانتيي تجي شاده روحها. دوك هنا شوفوا واش ندير. هنا نقسم لا كريم شانتيي اون دو. هنا نقسمها اون دو. فوالا هنا حندير لها ليكستري دو كاسيس يمد لها ان بون غو. تحبوا تخلوها هكذا سامبل على فاني اي كوم تقدروا ديروا لها لي زيكستري، تقدروا ديروا فريز سوريز كيما حبيتوا. فوالا نضربها بالباتور. فوالا دوك هنا نحكم لا بوشادو تاعي. انا استعملت هاد لادو نحطها لكم من فوتو في لا فيديو. شوفوا كيفاش نديرها. هنا باش كي نبوشي، هنا باش كي ندير لي روزاس تاعي يخرجوا لي دو كولور. الوغ نحط في ان كوتي كريم شانتيي على فاني، فوالا. وفي لوتر كوتي نحط لا كريم شانتيي اللي درناها كاسيس، اللي درناها غو كاسيس. فوالا كي نخرج لازم تخرج لي دو كولور. فوالا فوالا شوفوا لي كاب كيك تاعنا على فاني. هذا مخرجتهم من الفوغ طون دو كويسون ماكسيموم شدوا لي 15 مينوت. انا نقول لكم توجور كل وحده والفوغ تاعها. شوفوا دوك نخليهم حتى يبردوا من بعد نديمو ليهم باش نفوغيوهم بلا غاناش وشوكولا بلون. فوالا كي يبردوا لنا دوك نوريكم هنايا الحبه نقطعها لكم وتشوفوها لداخل كيفاش تجي. شوفوا هاد لي كاب كيكس على فاني. شوفوا نقطع لكم تشوفوها في الوسط كيفاش تجي. فوالا شوفوا يجوا بزاف خفافه ويجوا بنانه. فوالا دوك هنايا دوك هنا لو شوكولا بلون. شوكولا بلون اللي قلت لكم انا استعملت هاديه، دوبت هاديه درت 100 غرام دو شوكولا بلون دوبتها او با ماري، زدت لها 50 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد، سخنتها شويه وحطيتها اون دو فوا، خلطت بيان لو ميلونج وخليتها حتى تبرد. درتها في لابوشادو خليتها حتى تبرد. وهنا لا كريم شانتيي اللي درناها غو كاسيس. نحكم هذا ونحفر في الوسط باش نعمرها بلا غاناش وشوكولا بلون. فوالا شوفوا كي نحفروهم كيفاش يجوا. هنا دوك نعمرهم بشوكولا بلون بغاناش وشوكولا بلون. بيان سور لازم تكون بارده.
فوالا نعاودو نردو هذا. فوالا دوكا نكملوها نديكوريها بلا كريم شونتيي. بسم الله. فوالا فوالا شوفوها تقدروا ميم تنحوا لها لي كيسات اي كوم تقدروا تخليوهم كيما تحبوا. شوفوا كيفاش تجي الحبه. دوك هكذا نكملهم كامل. درنا كاب كيكس على فاني فوري بلا غاناش وشوكولا بلون ودرنا اون بتيت ديكوراسيون بلا كريم شونتيي تري ليجير درناها غو كاسيس. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.